عليكم، اهلا وسهلا فيكم جميعا. بعدين شفتوا البيت شلون كويس؟ شفتوا الهوستل حقي؟ لحظه خليني اوريكم اياه. شوفوا الهوستل هذا اللي جيت فيه مرة قديم لدرجة انه هذا المكان ما تقدر تشتريه، هذا خاص الحكومة محافظين عليه، فيجون الناس يأجرونه من هنا، واللي الشخص اللي أجر المكان هذا فتحوا هوستل للناس. مرة حلو، حتى بوريكم شوف شلون الأقفال حقته الأبواب. شوفون كيف. وصلنا لعرض الرقص والأزياء، هنا يبدون يورونا كل الرقصات من منطقة سمرقند، الخيبة، الطشقند، الملابس، الرقصات، الأغاني. شيء مرة بيكون حلو إن شاء الله، هذا اللي كنت مرة متحمس له. شوف أنا بدخل بنص الساحة بوريكم، هنا يرقصون نفس المكان اللي أنا فيه قاعد أمشي الحين. سلام، هذه طاولتنا، الشغل الزين. Hey, nice. Yeah, with English speaking. Okay. This program. The program. Thank you. They during our concert. يعطونا كينة ورقة فيها البرنامج كامل. هنا حاطين معلومات عن الملابس حقتهم وانها مصنوعة من القطن والحرير والاشياء هذه كلها، ويقولون برضو تقدر تشتريها من هنا. اي لبس تشوفه يعجبك لانه هو صاير مثل شلون شرحت؟ عرض ازياء على رقصات محلية على اغانيهم المحلية، تتكلم عن المناطق كلها مثل بخارى، سمرقند، خيفة، فاذا اعجبك شيء منه تقدر تشتريه في نهاية الحفل يعني. حاليا انا وابو حميد موجودين في البازار، نبي نجرب الاكلات الحلوه، طبعا الكمامه بس عشان تدخل وبعدها خلاص ما اشوف الناس يلبسونها بصراحه. انت ملاحظ ابو حميد؟ الحلو في البازار هذا انه في كل شيء، كل شيء موجود، عرفت؟ الاكل موجود والملابس موجوده، وحتى يا رجال شوف حتى اواني يبيعون كبير مره، وذهب تبديل دولار تبديل عملات بعد عنده. يا سلام يا ابو حميد المكان. طبعا ابو حميد ما شاء الله من مواليد السعوديه يعني منا وفينا، ولكن عايش في اوزبكستان. جابني المكان نقدر نجرب فيه السمسه والكباب والحركات الحلوه. اهلا وسهلا. شوفوا الكباب والاشياء الزينه. فيري جود فيري جود اوريجينال. ما شاء الله. هذا النارين اللي كنت اكلمك عنه. اوه هذا النارين. هذا مصنوع زي الاندومي، عرفت؟ شويه مطبوخ مو كامل، عليه لحم الحصان. النارين عجين ولحم حصان. هنجرب النارين. والله حلو. عجين ولحم حصان. عجين مكرونه، فهمت؟ طيب زي الاندومي. هذا والله حلوه وصايره مثل الجبل هناك. ايوه from Saudi Arabia. اگر bir barmağın در جای تپارسد یورم شاه مشاه مثل بلبل عجب صورت عجب قامت عجب قد عجب عاشق خیالی بی مروت عجب صورت عجب قامت عجب قد عجب عاشق خیالی بی مروت. طيب هذا يسمونه هنوم او خانوم، مثل عجينة المنتو بس جواته محشو بطاطس.
ود حار مره ابو حميد حار والله حار. والله حلوه. عجين بطاطس ابد، هذا الشيء الوحيد الحلو فيه. طبعا ما يحطون فيه لا لحم ولا شيء، وعليها برضو معجون طماط. احمد والله صعب تاكل كذا. هي اصلا تاكل بشوكه بس اعطيتك عشان تجرب. حار. ما تبي تجرب انت؟ عرفوا؟ عاد هذا كباب ما يحتاج يعني. ابغى اجرب الكباب هنا وبعدين ابو حميد طالعين نكمل تجاربنا الاكليه بمكان ثاني. بس المكان هذا فيه ميزه حلوه انك لو شفتوا البازار نفسه من هناك يشترون اللحم، راح تشوفون اللقطه الحين. طبعا هذا المكان اللي احنا فيه هنا فيه اللحوم، من هنا يشترونه عشان يطبخونها في مكاننا الكويس ذاك. اي لحوم اي شيء كل انواع اللحوم بتحصلها في المكان هذا. بالدور الثاني في المكسرات والبهارات، وبالدور الاول هنا في كل اللحوم. فتخيلوا معي ياخذون كل شيء من هنا ويطبخوا لك اياه فريش وين؟ في المكان هذاك، وتروح تجرب كل الاكل. ولازم اذا جيت هنا لاوزبكستان او خلينا نقول طشقند لازم تجي تشورسو. تقريبا هو المكان المميز تشوفونه بالقبه هذه. ومن هنا يجون يطبخونه، فحلو انك تجي تجرب الاكلات اللي عندهم والله اكلات واجد هنا. والله لذيذ، والله لذيذ لذيذ مره والله. عموما اوزبكستان اللحوم فيها شيء خيالي. تبي لحم حصان، تبي زبده اشياء حلوه، حتى لحم حصان حلو. والله لذيذ احمد. هذا بيش مروان. جربته ده؟ لا ادري ما جربته. ما اتوقع لا ما تجرب، هذا ما في قرغيزستان. بشبر ماء. اختيار موفق يا واحد. اختيار قلت لي موفق. حاجات غريبه اعطيتها. لانه يوم قلت لي بشبر ماء حسبت اني جربته في قرقستان. هذا لحم حصان. هذا لحم حصان. انا اكلت لحم حصان كثير. انا قلت لك وش يسموني بالحاره الحين احمد حصان من كثر ما وكلهم قرقستان لحم حصان. الحين سوى حبتين حقتك لك ساعه اسوي كذا والكاميرا طافيه. نبدا بالطبق الاول اسمه لغمن. طبعا على كلام ابو حميد انه هذا الطبق موجود في السعوديه بحالات واحده، مثلا العائلات الافغان وكذا يسوون الطبق هذا، مو في المطاعم. ما ندري اذا في بعض المطاعم مسوينه ولا لا، ولكن يتكون من لحم، يحطون لك طماط، في مكرونه بعد اللي هي بالطريقه هذه، وبصل واشياء حلوه. بسم الله، اول مره اجرب الطبق هذا يا صديقي. احمد نضيف عنه كل شيء. احمد احنا متفقين ما يطلع حلو والله يا احمد. قلنا نبغى ناكل حاجات غريبه. اي بس عاد على اختيارك انت. لا حلو والله. لذيذ صح؟ المكرونه مطبوخه بطريقه ما ادري شلون. ايوه المكرونه المطبوخ. الحين سيب الطبق ده، ادخل في الطبق ده. هو وش الطبق هذا؟ ششبرك. ششبرك؟ اتوقع نعرفه. ايه اتوقع تعرف، هذا المشهور، هو اصله في اوزبكستان معروف. اصله في اوزبكستان. ايه هو في كل مكان. الششبرك الظاهر حتى عندنا في السعوديه موجود. كل مكان موجود. اي عرفت. بس هو مشهور في اوزبكستان. اي لا هذا بس هذا لحم صح؟ جوا لحم وعجينه. عجينه ايوه منتو صغير. منتو صغير. حلو. إيه؟ بس يا اخي المرق حقهم مو مره. هو يجيك المرق، المفروض المرق ما يكون ثقيل، لانه هو الاكله ثقيله. عشان كذا خفيف مره. إيه؟ المنتو هو لحاله ثقيل. المنتو ثقيل ايه، بس المرق خفيف. المرق لا، قلت لك اختياراتي موفقه. المطعم اللي حنا فيه اسمه شرشة. المطعم دائما انساه والله. دائما انساه. المطعم اللي حنا فيه اسمه شرشرة. مطعم حلو، في طريقة الشلال هذه مرة كويسة عجبتني، بس ازعاج عند الشلال. والحلو بالاوقات الويكند يحطون لكم رقصات عربية واشياء حلوة. كونسرت. نفس الكونسرت. اي الشيء الغريب اللي انا فهمته من احمد علمني عنه، تخيلوا وقت الشتاء يسكرون المطعم هذا كامل، ما يفتح الا اوقات الصيف. فتعرفون حركاته لما ندخل مطاعم معقوله كم يدخلون فلوس يعني. هذا الطبق اسمه الطبق ده بش برماق. بيش برماق. بش برماق
لحم هذا- حصان وبصل. إيه. والعجينه هذه اللي جربناها احنا بالبازار، بس اللهم بدون طماطم بدون اي شيء. عجينه كأنها عجينه المنتو ولا شيء ثاني. عجينة مانتو إيه بس خانم، هو معروف باسم خانم. معروف باسم خانوم. دي وهذه هي العجينه خانم. حقتهم. لا إذا في أفغان طبعا يقول لكم يتابعوك- دا يعني ايه، بس لانه ما شاء الله يعني إذا في أوزبك يتابعوك في حاجة اسمها أوراما، ورما. هذه عجينة أوراما. اوكي. طبعا ما عرفت ولا شيء من الاسماء اللي قالها بس انه والله حلوه هاي العجينه، حلوه. انا عجبتني العجينه من زمان، بس لحم الحصان هنا مختلف، مو نفس قرقستان. كلنا جربنا في قرقستان. هو لحم الحصان احنا مشهورين فيه مو قرغستان. والله إيه. احنا المشهورين فيه مو قرقستان دولتنا. والله ما ادري. فعشان كده قاعد اقول لك كل مكان تروح تجرب لحم الحصان غير. اي والله غير مره لحم الحصان. كل شوي اسالك تبغى لحم الحصان؟ قاعد يقولوا طفش من لحم الحصان. يقول يا اخي جرب لحم الحصان هنا. عن الصيخ اللي طلبه احمد اخر شيء ما يحتاج، هذا كباب صح؟ لا اسم معين ولا عادي كباب وخلاص؟ شاشليك. شاشلك؟ اسمه شاشلك. هذا هذا الصيخ الكباب. طبعا انا جربته هناك، فاحمد راح يجرب هذا. تفضل احمد. انت تعرفه بس لازم تجربه بكل امانه ودم وضمير يا احمد، ما نبي غش في الموضوع. تفضل. ما طلعت في فرق بين هنا الكباب اللي هذا هنا كبير وهنا؟ هذا ولا وغير وغير اي غير اللي اكلناه هناك. عشان كده طلبت. بس هذاك عشان والله تجرب. العظيم اللي اكلته ذاك لذيذ مره. بتجرب اللي هنا. لحظه خذ اول، يلا نجرب مع بعض. دم وضمير ها؟ مو عشان كبابكم تقعد تمشي علينا. موجود. حلو والله. بس عندي اللي اكلته بالبازار احلى. بهارات عليه اكثر. يمكن والله اللي بالبازار ركز هنا في مرة حلو. بهار واحد دقيقة. اوكي. وش الاغنيه الاوزبكيه اللي كانها راب؟ يقول لك اللي ما ياكل الكباب بالبصل هذا ما اكل كباب. يغنونها كذا. ايوه يغنوها كده بالاوزبكيه. لازم اكل معه بصل. ايه اذا انت ما تاكل بصل انت يعتبر انت ما اكلت كباب، ما اكلت كباب. وفي نفس الوقت يقول انت مو رجال. انت ايش؟ مو رجال. اوه يا ناس، لا والله لا هنا كذا. هذه يبي لها بصل واجد ها. طبعا عاد يصير نص يعني إيه، رجال بس خفيف، عرفت؟ ما بياكل بصل واحد. هذه اهم شيء في التقاليد. ايه وش اوكي هذه تقاليد للعزاب. اوكي للناس اللي مثلنا، اتوقع مثلكم بعد ها؟ تاكل وسط العيش تمام عشان زوجتك تكون جميله نفس القمر. لحظه اوكي لازم اكله نص العيش شوف نصه؟ من الوسط انا اخذت اوكي العيش. ايه عشان زوجتك تكون جميله نفس القمر. هذا هذا مثال صدق. موجود. اوكي عرفت المثال. تاكلون من نص الخبز نفسه هذا عشان زوجتك تصير نفس القمر. لحظه تصير نفس شو اسمه هذا؟ خلص احمد قلت كاني واحد من لا لا بالروسي خليب معناه عيش، والأوزبك كمان اكثر احيانا يقولوا عيش او نون. بس يقولوا له خلب. ايوه دقيقه هو اسمه اسف. لا اوكي ترى ايش نوندس من ويده؟ نوندس من ويده؟ باتر. ايه هذه الاسماء. باتر. انت لا تسولف سعودي واجد، قاعد اقول لك لا تسولف اوزبكستاني كثير. قاعد انسى. اي قاعد تنسى.
الحين بنروح طشقن سيتي. نبي نشوف متحف الشمع وعنده مثل حقة نجوم نبي نصورها ونشوف النهاية. الحمد لله على السلامة. دخلت الكاميرا. طبعا ابو حميد هذه ميزة انه معي واحد قاعد يترجم. امس جيناهم قلنا نبغى اذن وكذا، قال لي خلاص تعال اليوم وراح نسمح لك تصور. وحنا داخلين من هناك قاعد اقول لاحمد يقول شوف ينظروا لي نظرة اللي يقرب مني ينتظرني بس اشغل الكاميرا يضربني على اذني. ينظروني كذا ويقولوا لي لا روح هناك لين ما توصل المكتب. لين ما وصلت المكتب الواحد اسمه انور قام يترجم احمد وكذا وقال خلاص خذوا راحتكم صوروا. والظاهر انه علموا بعض يعني بالمايك كذا انه الهطف اللي لابس احمر وخويه اللي يمشي معاه هذا خلوهم خلهم يصورون اللي يبونه. ودخلنا بصور لكم النافوره هنا. احنا حاليا موجودين في طشقن سيتي. طشقن سيتي فيها شيئين حلوين، فيها متحف الشمع وفيها ما ادري هو يعتبر متحف ولا لا، بس فيها كذا اشياء حقت نجوم وعرض 3D واشياء حلوه وفي ار. هذه ممنوع التصوير فيها، فنبي نجرب حركه انا وابو حميد. انا عندي جوبرو، نبي ندخل جوبرو يعني بالسر وظل ماسك الجوبرو. فعموما اذا شفتوا اللقطات بعد المقطع هذا خلال الثلاث دقائق الجايه في لقطات جوبرو فالحمد لله صورناها. اذا ما في المقطع كامل الى نهايته ما في جوبرو تراهم رنعوني على اذني وكسروا الجوبرو على راسي. تخيل عرفت كذا تروح عند الجوبرو حقتك جاي تصور. والله لا بأس. كان بالعرض اللي قبل شوي كذا يشرح لك عن الكواكب والنجوم، وكان يتكلم برضو عن انه اول واحد دخل كان اول واحد شاف المذنب. اول واحد شاف المذنب. حاليا احنا بمتحف الشمع. عاد ما يحتاج، اتوقع كلكم تعرفون متاحف الشمع. طبعا ما يحتاج. مايكل جاكسون وميرلين وما يحتاج يعني هذول يعني عارفينها اكيد. ميسي كريستيانو اوه جاك سبارو جو مستر بن جاك سبارو هذا نسيت اسمه ذا وندرفول وومن اتوقع صح. ايه وهذا تشارلي وهذا الزاحف المستر بن. اميتاب باتشان وشاروخان. هذا ذا روك بس مو هو بس. هذا مين هذا مين شكله غلط. دخلنا عند الاتراك براك وهذه نسليهان وهذا الحاكم سلطان سليمان اللي حكم تركيا. طبعا جينا عند العباقرة ما يحتاج. مارك حق الفيسبوك، بيل جيتس، وجينا عند اينشتاين كذا وانت تمشي ببخارة كذا المناظر هذه قدامك والروقان وما في ازعاج واجد. وعشان تتمشى ببخارة لازم تأجر لك سكوتر. اوه عشان تعرفون معناته صنعت لكم محتوى. اطيح واتكسر حالتي حاله. سكوتر هذه البنزين يعلق، مو البنزين يعني اللي يمشي السكوتر يعلق، فعلق معي وانا لاف وراحت وماسك الكاميرا وحالتي حاله. يلا خلينا نكمل. It's working.
ايش تبغى انت؟ اقول لك حاجه بارده اصبر دحين هم عندهم كوكوروزا ولا ما لا ما عنده كوكروزا. روح قول له عندك كوكوروزا بورما. كوكروزا ايش؟ بورما. وش معنى بورما؟ يس عندك يعني كوكروزا بورما صح؟ ده. اذا شفت وجهه تعفط كذا ويزبد لي تعال تمام. بعرف توصل لنا. السلام عليكم. كوكروزا بورما؟ بوبكورن. وش قال؟ انا ما اعرف. وش يعني؟ عنده بوبكورن. بوبكورن. رحمت. احمد ما درستني هذه الكلمه اللي قالها احمد ضحكتني. نايس. ثانك يو رحمت. الله لي مناضه. وين نافورتنا؟ وللمعلوميه اوقات النافوره الساعه 7 و8 و9 اذا تبغى تجي تحضر العروض. هذا المكان عشان تشوف النافوره. النافوره بتكون هنا وراك، وهنا الناس تجلس عشان يشوفون النافوره. تشوفون؟ وإلى هنا وصلنا لنهاية المقطع. يعطيكم الصحة والعافية على المتابعة. شكرا لكم. سلام عليكم.